اللي في الصورة دي كوثر، عروسة بقالها 5 شهور، وهي بطلة القصة وصاحبة أكتر جريمة مرعبة ممكن تسمع عنها. تخيل أول جريمة إنسان يرتكبها في حياته تكون أكبر بكتير من توقعاته هو شخصيا. 2006، وتحديدا يوم الأربع 2 أغسطس. كوثر اللي عندها 19 سنة ومتجوزة بقالها 5 شهور بس، ومن التاريخ ده عايشة مع جوزها محمود في شقة في واحد من أكبر الأبراج السكنية في منطقة فيصل في محافظة الجيزة. كوثر ومحمود اتعرفوا على بعض في جو عائلي، والاتنين بيحبوا وبيحترموا بعض جدا، وتقدر تقول إن العيلتين كمان كويسين مع بعض جدا. وكوثر كانت شايفة إن محمود لما تقدم لها إنه إنسان محترم جدا وعنده طموح إنه يبقى شخص ناجح، ده غير إن عنده المصنع الخاص بيه وراجل كريم جدا، وده كان باين عليهم من أول يوم جواز. والأهم من ده كله إن الاتنين كانوا ملتزمين دينيا. كوثر بشكل عام علاقتها بالناس بسيطة ومحدودة، حتى علاقتها بالجيران في البرج السكني اللي قاعدين فيه كانت علاقة محدودة جدا، ويمكن ما بتتكلمش مع حد كتير، لكن مشكلتها إنها لما بتثق في حد زيادة عن اللزوم بتحكيله تفاصيل كاملة عن حياتها. وفي يوم الأربع ده اللي هو 2 أغسطس، محمود جوزها بينزل الصبح عادي على المصنع بتاعه زي كل يوم، وهي بتنزل من البيت الساعة 12 الظهر علشان تروح السوق تشتري شوية احتياجات وطلبات، وترجع البيت على الساعة 1 الظهر، بس تفتكر إنها نسيت شوية حاجات، فبتكلم حارس البرج وتطلب منه الحاجات اللي ناقصاها ويطلعهم عندها في شقتها اللي في الدور السابع. وفعلا الحارس يروح وكوثر تركب الأسانسير وتطلع على الدور السابع، وبعد نص ساعة الحارس يرجع ومعاه الحاجات ويطلع الدور السابع ويقعد يخبط على الشقة بتاعت كوثر أكتر من مرة، لكن ما بتفتحش ولا يطلع لها أي صوت. فيستنى 5 دقايق وبعدها يقرر إنه يسيب الحاجات عند باب الشقة وينزل عشان عنده شغل تاني. ومحمود جوزها يرجع من شغله في الميعاد الطبيعي بتاعه الساعة 5 بالليل، وأول ما يفتح باب الأسانسير في الدور السابع يلاقي الشنط اللي جابها الحارس لسه موجودة برا باب الشقة، فياخد الحاجات وهو متضايق جدا من مراته إنها سايبة الحاجات دي برا الشقة. ولما يدخل يقعد يدور على كوثر في كل مكان ملهاش أي وجود، وبعدها ينزل للحارس بتاع البرج علشان يسأله عن كوثر مراته، فالراجل يقوله على ايه اللي حصل، انها جت الساعة 1 الظهر وطلبت منه حاجات، وان هو طلع وقعد يخبط عليها كتير، ولما ما فتحتش الباب ساب الحاجات برا باب الشقة. محمود متأكد ان كوثر عمرها ما تنزل من البيت الا لما تقوله، لانها كانت قايلاله انها تنزل الصبح السوق، وده مشوار طبيعي وبتعمله كل يوم. بس اللي استغربوا اكتر اللي قاله الحارس، لأن الحارس أكد له إن شاف كوثر لما دخلت البرج، لكنه مش متأكد هل هي نزلت بعد كده تاني ولا لأ، لأنه لما نزل من عندها راح أكتر من مشوار، فمش متأكد هل كوثر نزلت من البرج ولا لأ. وبعد ما يمر ساعة ومحمود ينزل يدور عليها في كل الأماكن اللي ممكن تروحها، محمود يكلم عيلته علشان يسألهم عليها، والعيلة تتخض جدا وينزلوا يروحوا على بيت كوثر علشان يطمنوا ويفهموا فيه ايه، ويبدأوا يدوروا عليها في كل مكان هي ممكن تروحله. وطول الوقت محمود جوزها موجود معاها، وعدد كبير من الجيران اللي ينزلوا وهم مستغربين جدا من اللي حصل. وعلى الساعة 10 بالليل بعد ما يفقدوا الأمل يطلع محمود وعيلته على اسم الشرطة علشان يعملوا بلاغ بالتغيب، وطبعا يدوا لرجال الأمن أوصافها وصورها برغم إنها منقبة. وبلاغات التغيب بشكل عام ما بيتمش التحرك فيها إلا بعد مرور وقت معين، وبعد ما يمر يومين رجال الأمن تبدأ في جمع المعلومات، واللي بتأكد إن العلاقة بين محمود وبين كوثر كويسة جدا، وإن العلاقة بينهم وبين كل الجيران كويسة جدا، وإن مفيش أي اختلاط بينهم ومفيش أي مشاكل بينهم وبين أي حد. ده غير إن محمود جوزها موجهش أي اتهام لأي شخص يكون هو السبب في تغيب مراته. ومن ضمن المعلومات اللي وصل لها رجال الأمن إن كوثر كانت على علاقة قوية بجارة واحدة بس، وهي اللي ساكنة معاها في نفس الدور في الدور السابع، واسمها أم زينب، وجوزها الأستاذ رضا اللي شغال حلاق. وأم زينب في الوقت ده كانت مسافرة،
وقاعدة عند أهلها علشان كانت حامل وهتولد كمان شهر. ويمر اليوم الخامس وكوثر لسه مختفية تماما، ورجال البحث الجنائي لسه بتجمع المعلومات، لكن توصيف البلاغ لحد دلوقتي هو مجرد اختفاء، لأن لو ظهر جثة أو أي حاجة تانية هيبدأ توصيف الجريمة يتغير. وبعد ما يمر أسبوع والتحريات الأمنية لسه شغالة، يوصل بلاغ من الأهالي إنهم لقوا أجزاء بشرية في ترعة المريوطية، والأجزاء دي مش مكتملة، صغيرة جدا وغريبة جدا، جزء من إيد على جزء من جلد البطن على جزء من الأصابع بتاعة الإيدين والرجلين، وفي الآخر هي مجرد أشلاء بسيطة، لكن واضح إنها أشلاء بشرية. تقطيع الجسم بالشكل ده كان غريب جدا، فيبلغوا رجال الأمن علشان يتحركوا معاهم فريق من البحث الجنائي على مسرح الجريمة فورا، ويروحوا للمكان اللي لقوا فيه أشلاء الجثة، ويتم جمع الأشلاء علشان واضح عليها إنها جثة مش مكتملة، بس يلاقوا في مسرح الجريمة جوانتي إيد خاص بملابس المنقبات. فبعد ما يخلص رجال البحث الجنائي كل شغلهم في مسرح الجريمة، طبعا يتم رفع بصمات الإيدين اللي لقوها، ويتم نقل الأشلاء والجوانتيات اللي لقوها على الطب الشرعي. التقارير الأولى بتقول إن أشلاء الجثة دي لسيدة يتراوح عمرها من 17 ل20 سنة، وإنه واضح إن الوفاة تمت من أكتر من 10 أيام، فيتم فحص كل بلاغات التغيب اللي فيها أوصاف تشبه أوصاف أشلاء الجثة دي، فيلاقوا رجال الأمن إن في بلاغ بتغيب بنت عندها 19 سنة اسمها كوثر وساكنة في فيصل. بس الحاجة الوحيدة المشتركة في الموضوع إن كوثر كانت منقبة، فكان في احتمال بنسبة كبيرة إن أشلاء الجثة دي تكون بتاعت كوثر، وبعد مطابقة البصمات اللي خدوها من أشلاء الجثة يتأكدوا إنها جثة كوثر، فيتم استدعاء محمود جوزها ويتم فتح التحقيق، بس بمنظور مختلف من قضية اختفاء لجريمة قتل، ويتم فتح تحقيق كامل مع محمود علشان يتأكد رجال الأمن هل فعلا في مشاكل بينه وبين مراته ولا لأ، وهل هو ممكن يتهم حد بجريمة القتل دي ولا لأ. بس محمود يأكد على نفسه المعلومات اللي قالها قبل كده، إن مفيش أي خلافات بينه وبين أي حد وما يتهمش أي حد. وبدأ رجال الأمن يجمعوا كل المعلومات عن الجيران، وده لأن المعلومات المؤكدة إن كوثر دخلت البرج وما خرجتش منه خالص. وبعد التحقيقات والكشف الأمني على الجيران يعرف رجال الأمن إن ملهمش أي علاقة بالموضوع، بس توصل معلومة مهمة جدا إن رضا علي عبده جوز أم زينب اللي هم جيرانهم في الدور السابع عمل خلال الأسبوع بتاع اختفاء كوثر 3 حاجات أو 3 تصرفات أغرب من بعض. أولها إنه دفع الإيجار المتأخر على شقته واللي كان عبارة عن 3 شهور، وبعدها دفع الإيجار اللي اتأخر بتاع المحل واللي كان برضه 3 شهور. ورجال الأمن عرفوا إنه سافر علشان يطمن على مراته وبنته الوحيدة، والمعلومات اللي وصلت لرجال الأمن دي كانت مهمة جدا، لأنهم اتأكدوا بعد فحص رضا كويس إن فعلا عنده مشاكل مادية، وإنه كان متأخر في سداد الإيجار لمدة 3 شهور. إيه السبب إن يجي في الوقت ده وبالصدفة يسد كل الفلوس اللي عليه؟ فيتم استدعاء رضا علشان يتأكد رجال الأمن من اللي حصل بالظبط، بس يقول لهم إن في واحد صاحبه كان مستلف منه فلوس، وإنه بالصدفة في الوقت ده ردله كل المبلغ اللي كان عليه، وإنه أول ما الفلوس جاتله سد كل المتأخرات اللي كانت عليه. كلام منطقي وطبيعي، بس رجال الأمن برضو شاكين فيه. وفي نفس الوقت رجال البحث الجنائي لسه بتدور على باقي الأشلاء، لأن كل اللي لقوه أجزاء صغيرة جدا من الجثة. رجال الأمن كان عندهم شك كبير إن رضا له علاقة مباشرة باختفاء كوثر، وعلشان كده يطلعوا إذن من النيابة العامة بتفتيش شقة رضا. وفعلا أول ما يتحركوا ويخبطوا عليه يفتح وشكله باين إنه متوتر جدا، وبمجرد ما يدخل رجال الأمن للشقة يلاحظوا وجود دم على البانيو في الحمام، وكمان دم على التلاجة في المطبخ، ويكملوا بحث ويلاقوا عظم لشخص بشري موجودة فوق الدولاب، وبعدها يلاقوا بقايا ملابس للمنقبات موجودة تحت السرير. وفي اللحظة دي انهار رضا واعترف لرجال الأمن إن هو اللي عمل كده في كوثر، وقال لهم عن باقي أجزاء الجثة اللي تخلص منها في 3 أماكن مختلفة، وبدأ يشرح لرجال الأمن إيه اللي حصل بالتفصيل. ونرجع تاني ليوم الأربعاء 2 أغسطس، كوثر نزلت فعلا على السوق، ولما رجعت قابلت الحارس وطلبت منه شوية حاجات علشان هي نسيت تجيبهم من السوق،
وإنها فعلا دخلت البرج وركبت الأسانسير وطلعت الدور السابع. بس لحد هنا هنبدأ نحكي القصة. واللي حصل بالظبط إن رضا كان عارف إن كوثر على علاقة كويسة بمراته، عارف إن مراته مش موجودة أصلا في البيت، وإنها مسافرة عند أهلها علشان الست حامل وتعبانة. وفي نفس التوقيت رضا عارف كل حاجة عن كوثر، بتلبس ايه دهب ومعاها ايه فلوس، ده غير إنه كان بيراقبها كويس وعارف ميعادها بالظبط. واليوم ده لما كوثر طلعت الدور السابع وفتحت باب الأسانسير في نفس التوقيت، فتح باب الشقة وقال لها إن أم زينب مراته تعبانة شوية، وطلبت منه إنه أول ما كوثر تيجي تدخل علشان تساعدها. وطبعا بحسن نية كوثر عملت كده ودخلت الشقة وقعدت تنده على مراته، بس ما سمعتش صوته لحد ما وصلت أوضة النوم. اكتشفت إن أم زينب مش موجودة أصلا في الشقة، وفجأة تلاقي رضا بيهجم عليها ومسكها من رقبتها وقعد يخنق فيها، وكوثر عمالة تدافع عن نفسها بس طبعا مش قادرة عليه، لحد ما موتها ووقعت على الأرض. وقعد 10 دقايق بكل هدوء جنب الجثة عمال يفكر هيتصرف فيها ازاي. وأول خطوة عملها إنه كشف إيديها فلقاها لابسة غوايش دهب وخاتم ودبلة، فخد الحاجات دي منها وبعدها جر الجثة وحطها تحت السرير وحط عليها أكتر من غطا وبطانية، وبعدها قفل الشقة ونزل وراح على شغله. وقعد في شغله لحد الساعة 9 بالليل. كان قاعد على طول الوقت ده شايف كوثر قدامه وهي بتقوله بتعمل فيا كده ليه، بس ولا كان فارق معاه، وكان عنده حالة هدوء إنه يكمل الخطة بتاعته علشان يخلص من الديون اللي كانت عليه. يروح على البيت الساعة 9 بالليل ويلاقي أستاذ محمود جوز كوثر وأهلها وعدد كبير من الجيران واقفين تحت البرج، وواضح عليهم إنهم زعلانين جدا. فيسلم عليهم ويقف معاهم ويساعدهم شوية، وبعدها يطلع على شقته علشان يبدأ في تنفيذ خطته. يطلع الجثة من تحت السرير ويدخلها الحمام، ويقرر إنه يتخلص من الجثة على عدد أيام كتيرة وعلى أجزاء صغيرة جدا. فيروح المطبخ ويجيب سكينة ويبدأ الأول بالدراعين والرجلين ويقطع الاتنين ويحطهم في حتة قماشة، وبعدين يدخلهم التلاجة، وبعدين يجيب 3 أكياس ملح كبار ويدوبهم في المية في البانيو ويحط الجثة فيهم علشان الريحة متطلعش، وبعدها يدخل علشان ينام. بس الساعة 7 الصبح يقوم على كابوس إنه يلاقي كوثر كأنها واقفة قدامه. يقوم بسرعة ويطمن إن الجثة موجودة في البانيو في مكانها، فيقفل عليها باب الحمام وينزل ويروح على شغله عادي. ويرجع اليوم ده بدري شوية من شغله اللي هو تاني يوم من اختفاء كوثر، ويطلع الجثة من البانيو علشان يكمل الخطة. فيبدأ في فصل الراس عن الجسم تماما، وبعدها يفصل الصدر ويطلع الأحشاء الداخلية من الجسم، ويقعد يقطع الأشلاء دي لأجزاء صغيرة جدا ويرميها في التويلت ويشد السيفون أكتر من مرة لحد ما يتأكد إن الأجزاء دي اختفت تماما. وبعدها يفصل عظم الفخذ تماما عن الجسم. وقعد اليوم ده شغال لمدة ساعة ونص، وبعدها تعب ودخل علشان ينام. بس قبل ما ينام يحط أجزاء الجثة اللي باقية في المية والملح اللي كانوا في البانيو علشان يضمن برضو إن الريحة متطلعش. ويوم الجمعة اللي هو اليوم التالت على اختفاء كوثر ينزل الصبح ويبيع شوية من اللي كانت لابساه، ويرجع ويسد الديون اللي عليه من إيجار الشقة وإيجار المحل. وبعدها يطلع على البيت ويخرج الجثة من البانيو تاني ويكمل التقطيع فيها، وكل جزء بعد ما يفصله عن الجسم يعرف يقطعه لقطع صغيرة يرميها في التويلت زي ما كان بيعمل دايما. إنما الأجزاء الكبيرة بدأ يجمعها في 5 أكياس بلاستيك كبيرة ويفكر هيتخلص منها ازاي. واحد صاحبه معاه عربية يقوله إن مراته لما سافرت اللحمة اللي في التلاجة باظت وبدأت تعمل ريحة وحشة، فطلب منه إنه يساعده علشان يتخلص من الحاجات دي، وفي نفس الوقت خاف يرميها في الزبالة عادي علشان محدش غلبان ياكل منها. فصاحبه صدقه وعدى عليه في البيت، نزل معاه ومعاه 5 أكياس بلاستيك فيهم باقي أجزاء كبيرة من جسم كوثر. ولما نزل بال5 أكياس دول كانت الناس اللي قاعدة تحته واللي لسه بتدور على كوثر ما عندهمش أي شك إن الأكياس ال5 دول فيهم جثة كوثر، وتخلص من الأجزاء في 3 أماكن مختلفة. وبعدها يسافر علشان يطمن على مراته وعلى بنته الوحيدة، ويدي لمراته فلوس ويقول لها نفس الموضوع، إن واحد صاحبه كان مديون ليه بفلوس ورجع له الفلوس دي وسد كل اللي عليه.
بس كان واخد معاه شوية دهب تانيين وينزل البلد ويبيع الدهب، وقبل ما يسافر يدي لمراته الفلوس. وخلال اليومين اللي قعدهم في البلد كان بيبيع الجرايد كل يوم علشان يشوف هل الأمن وصل لحاجة ولا لأ. فجاله إحساس إنه ارتكب الجريمة الكاملة وإنه تخلص من الجثة تماما وملهاش أي وجود. وعلشان يكمل الخطة فقرر إنه يرجع علشان محدش يشك فيه، لكن ما كانش عارف إنه هو مسافر. المعلومات كانت بدأت تتجمع، وأول ما ينزل يتقبض عليه ويتفتش شقته زي ما حكينا. واللي يضايق أكتر إنه كان هادي جدا وهو بيعترف، وبعد التحقيقات والمحاكمة اتحكم عليه بالإعدام. أعتقد إن ده أقل حكم ممكن يخرج، أصله معندهوش أي نوع من أنواع الإنسانية. إيه ذنب واحدة متجوزة بقالها 5 شهور يحصل فيها كده؟ بس كده، وبكده نكون خلصنا قصة كوثر. ما تنسوش الشير واللايك وتعملوا سبسكرايب في القناة بتاعتنا علشان يوصلكوا كل القصص اللي احنا هنقولها. لسه في حاجات كتير جدا محدش يعرف عنها حاجة. ولو وصلت لحد هنا ما تنساش تنزل تعمل تحت كومنت وتكتب ايه رأيك في القصة. بس كده، واستنونا في فيديو جديد.